What you see. Oh, whole lot of rocks that I got. I'm still dreaming about. Used to have a little, now I have a lot. No matter where I go, I know. السلام عليكم، شخص بخير لكم عن مقاطع العراق. رجعت لكم مقطع فيديو جديد. اليوم جبت لكم برنامج اسطوري، اكيد الكل يعرفه، هو هذا، اكيد الكل يعرفه بس ما نزلينه. هذا البرنامج خرافي، اي لعبة تريدها، اي شي تريده من الشغل. مثلا بقرة السعيدة هذه تشوفوها، بس لحظة، هذا تشوفكم جبت لكم على مربع. هاي هسه شنو؟ مجانا. شوفوا مكتوب هنا مجانا، وهنا مع ألعاب أكثر وكلاش، كلهم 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 كلاش، يعني ثمانية. فإذا تريد تنزل يا حبيبي، لا تنسى تضغط ال like وال share وال subscribe وتقول رابط هذا في الوصف.